اول يوم في المدرسة بديتو مع 7 الصباح. كل نهاية بداية قررت انني ما نستسلم. غير الديكور المكتب ديالي يفتح لك الشهية تقراي فيه. اجي تشوفوا شنو غندير لاختي في ال lunch box قبل ما تمشي للمدرسة. ما قدرتش نفيق بالغوات والمدابزه، عاد فقت وتوقف. ما كتوجد لينا الفطور وجدت لينا واحد الحريشه على الصباح. لا خطك علينا ماما، انا مشيت نيشان الحمام ودرت هنايا الحليب باش شافات فوق البوطه. كنطير ما عنديش الوقت، داخله مع 8:30 مشيت هنايا نغسل وجهي ونحك سنيناتي، ضروري من الروتين الصباحي ديالي كل نهار. ماما قادت هنايا كما كتشوفي السنيده والقهوة والكيسان درتهم في البلاطو. سير بابا ما خايف يمشي عليا الحال. ماما قادت هنايا الفرماجي اختي في الطويسه ديالو كما كتشوفي على هاد الطريقة هادي، وغادي دير لنا ال confiture داكشي اللي قسم الله. مشيت انايا نوجد حويجاتي، من بعد ما توضيت غادي ندوز نصلي صلاة الصبح، الله يتقبل ليا وجميع المسلمين، باش نبداو نهارنا بخير وعلى خير وندوزو النهار الاول في المدرسة. ساليت الصلاة ديالي، الفطور ديالنا راه وجد، اللهم ديمني ما حفظها من الزاول. غادي نفطر غير انا وماما، خوتي اختي الصغار باقي ناعسين، اختي اسراء دخلت الوحدة. ايوا صافي البنات الحريشه ديالنا طابت، ماما كبات لي انا كويس ليها وكويس ليا. ايوا غادي نجلسو الكبده ديالي زوينة دابا نفطروا، واخا ما كانش عندي الشهية. لا يا لا مشيت لبست حوايجي، مازال ما مشات شعري. قولوا لي بعدا اللبسه كي جاتني. اول حاجة قديت السنيسله ديالي سويهكات وداكشي كامل و les accessoires حتى هما. انا رايكم يا اختي راه كيهمني وضروري خاصكم تقولوا لي، انا فرحانة بزاف بزاف وقديت ضفيراتي. المهم البنات باش نكون انيقه ونكون انا متحمسة لواحد الدرجة ما تخيلوهاش. طبيعة الحال يا اختي الطابليه اهم حاجة حتى هي لبستها وقديتها جاتني فنه. السبرديله ديالي حتى هي بالتقشرات وكلشي انيق. ايوا دابا غادي نتوجهوا للمرايه باش غادي نمشطوا الشعير ديالنا. صراحة ما عرفتش الشدة اللي غادي ندير ليه، ولكن قالت لي ماما شدي بنيتي غير بالفليل هذا النهار الاول وضروري يا اختي كما كتشوفي الكبده ديالي. قولوا لي كي جاتني. قديت ال sac à dos درت فيه كلشي. ماما مسكينه يا بنات والله الا احسن حاجة كتدعي معايا وغادي تمشي يا اختي دابا هي توصلني. قالت لي بنيتي غادي نرجع غادي تلقايني يا اختي مواجده لك الغدا، غير كوني هانيه. صافي يا بنات غير رجعت انا مشيت نقرا الكبده ديالي زوينات، وجدت لنا هنايا الغديوه ديالنا. صراحة كانت حيره، ولكن قالت لي غادي نوجد لك يا اختي الجميلة اللي تشهيتي واللي كتبغي. ايوا صافي يا بنات رجعت سلمت عليها. خويا صغير بعدها انتم الكبده ديالي زوينات جالس كيلعبوا كيبكي ماما يا اختي على العصير، كيلعب بهاد الكاميوت والطوموبيلات ديالو صغير الله يخليه ليا. ايوا صافي يا بنات جالس كياكل. ايوا الحبيبات ديالي زوينات كيقول لكم عندكم ما تنساوش ديروا like. شديت الكرسي ضروري، اهم حاجة واهم لقطة كانت كتسنى ماما هي نجلس يا اختي ونبدا نعاود ليها على نهاري كي داز. انا وياها حديت ومغزل هي كتقطع البطاطا باش غادي ديرها لنا فريت وانا كنعاود ليها وكتعطيني رايها. عرفتوا يا البنات جيت عيانه ما قدرتش نحيد الطابليه، وهذا يا اختي مع النهار الاول. عرفتوا الكبده ديالي زوينات ومازال خاصني نتغدى يا اختي ونسربي دغيا باش نرجع مع 2:30. غير سكتوا والله الا يا اختي عندي هذا العام l'emploi عامر. صافي الكبده ديالي زوينات مشيت هنايا واقفة حدا ماما، قلت لها ماما راه جاني الجوع، قالت لي صبري غادي نقلي غير الفريت. درت هنايا الزيت يسخن. ايوا صافي الكبده ديالي زوينات بدات كتقلي ماما هنايا الفريت. صافي يا اختي ديك الجميلة راه طابت عاطيه واحد الريحة يا سلام. الخبيز يا اختي انا ما كنتش كنسحب لي صراحة العجنه الخبيز ديال الدار، فاجاتيني يا ماما والله العظيم هذه كاملة حدايا فيك. عرفتي يا اختي والله الامهات ديالنا اكثر هي اللي كيديو ولادهم ويجيبوهم للمدرسة. عرفتي يا اختي راه كيتعذبوا تا هما كيضربوا معنا التماره. ايوا ضروري خاصنا حتى حنا نقراو ونديروا مجهودنا باش في الاخر ديال العام نفرحوهم. قديت الخبز في الشبيكه، الغديوه ديالنا وجدات، وضروري خاصني نوجد يا اختي الكبده ديالي زوينات، نخلي حوايجي على جنب ونبدل يا اختي ديال الدار. حطيت انايا الزعلوك كمقبلات، جمعت شعري ولبست يا اختي المنمر يا كبيدات. ايوا صافي مشيت حطيت يا بنات هنايا الغديوه ديالنا. مرحبا بكم الف مرحبا الا قبلتوا علينا. اش غادي نقول لكم ماما مسكينه والله الا حافظاني عارفاني كنموت على هاد الاكلة، وعرفتوا يا اختي جات واعرة. ايوا دابا من بعد الغديوه ديالنا ما وجدات، اللهم ديما محفظة من الزوال دائما كنقولها. ايوا غادي نتجمعوا يا اختي دابا على الطابله مزروبين، انا لاختي اسراء حتى هي داخله مع 1:30 وخاصها تزربي وتوجد راسها. ايوا يا اختي ماما اللي غادي توجد راكم عارفين، واخا اسراء معكسه. ايوا صافي يا اختي تغدينا سالينا. انا ضروري خاصني نعاون ماما واخا هكاك في الروينه. قالت لي ماما الماعن غير خليهم ترجع ملي تكونوا نتوما في المدرسة غادي نحيدهم. مشطات لها انايا شعرها، لبست الحويجات ديالها. عرفتي يا اختي واخا هكاك راه ما كتسمعش، كتقول ماما خليني انا نصبرك شي مشيطه اللي تجي معاك. ايوا صافي دارت لها هنايا الفليل قاداتها يا بنات. كانت كتختار يا اختي ال bandeau اللي غادي تجي الطابليه ديالها. عرفتي الكبده ديالي زوينة نغبشات ليا في قلبي الحبيبة ديالي والله الا الكبده ديالي زوينة حتى هي ما بقى لها والو، غادي تكبر اختي وغادي تطلع حتى هي الاعدادية. ايوا الله يخليها لي والله يخليكم حتى نتوما خوتكم. غادي جالسة كتشرح لماما، ماما كتشرح لها وكتقول لها ما تجريش في الدروج تمشي طيحي وباش دوزي نهار زوين. الشكاره ديالها حتى هي البنات راه déjà حنا شرينا ليها الطفاطر لحقاش. ايوا البنات صافي كما قلت لكم هنايا ال lunch box وجداتو ليها ماما وقادات ليها كلشي، خليتها هي داتها. قالت لي غادي نرجع الا ما لقيتكش موجده راسك غادي نوريك. ايوا صافي يا بنات مشيت هنايا باش ندير يا اختي دابا راه العشية و2:30 كيكون يا اختي الشمس. درت l'écran ديالي داتني ماما يا البنات المدرسة. ملي رجعت هنايا قالت لي ضروري غادي نكمل مع البنات ال vlog. ايوا دابا راه لك التماره والله الا ماما اليوم مسكينه ما ارتاحتش نهائيا، ما حطاتش كاع راسها وارتاحت. صافي يا بنات هنايا دازت يا اختي كما كتشوفي لذاك الفورنو ضربات لي بواحد الحكة فعلا تركب داك ال produit. المهم يا اختي راكم عارفين ضروري انا كنصحكم نصيحة هذه علمتها لي ماما، ملي يكون تابعك شي شقه ولا شي غسيل الماعن ولا اي حاجة حيدي عليك ديك الساعة، تيقول لك لا تؤجل العمل اليومي الى الغد. ايوا البنات الناس اللي بغاوني نرجع كنقول لهم شكرا بزاف. غير الديكور المكتب ديالي يفتح لك الشهية تقراي فيه. اجي تشوفوا شنو غندير لاختي في ال lunch box قبل ما تمشي للمدرسة. ندير لها شي حاجة صحية، بديت لها اول حاجة بال dessert حطيت لها واحد البنانه وبيرلي، هادو يا اختي ضروريين كتبغيهم هي وكتاكلهم. الطبقة الفوقانيه من ال lunch box وغادي نحط لها هنايا واحد بيمو كنرتب كلشي على حقه وطريقه. شوفي هي يا اختي حداقه ما شاء الله. وغادي ندوز دابا باش غادي ندير لها الفواكه الجافه. اختي اسراء كتموت عليهم داكشي. علاش قديتهم ليها وزدت لها واحد الشوكولا كتحليه. ما نحتاجش ندير ليها المعلقة وال fourchette لحقاش عندها déjà. ايوا صافي سديت انايا كما كتشوفي الكبيده ديالي زوينات، وغادي نعمر ليها القريعه ديال الماء وغادي ندوزو دابا وغادي نمشي يا اختي باش نوجد المكتب ديالي. نغيروا الديكور ونشوف شي ديكور جديد. خديت بزاف ديال الافكار، ولكن يا اختي غادي نطبق واحد الفكرة اللي جات ليا في راسي. مسحت اول حاجة البيرو كامل من الغبرة. ايوا صافي انا كنقاد في داكشي، وماما هنايا البنات راه كتنقي فيه. الصراحة ما عرفت شنو غادي دير لنا الغدا، ولكن نشوفوا. المهم انا هو نكمل الديكور ديالي يا اختي باش يفتح ليا الشهية الكبيده ديالي زوينات باش نحفظ. هادو كنت déjà شريتهم على حسب الطول على حسب العرض اللي عبرت انايا، قديتهم خديت فيهم الاقلام باش يعطيوني التشجيع والطاقة الايجابية على القراية. جاي اختي واعر بزاف بزاف، وغادي ندوزو دابا باش نقادو الجهة الاخرى. ماما كانت دايرة لنا غير عدس، قلت لها الله يا ماما العدس بوحدو، انت عارفه حنا ما كنبغيوش. قالت لي صافي غادي نصاوب لكم على خاطركم واحد المقلة الكبيدات. بديت انايا اول حاجة يا اختي باللوحه ديال التفاؤل اللي déjà انا قديتها وخديت عليها افكار وكنعطيهم لكم حتى نتوما باش تستافدوا. هادو كنت قديتهم يا اختي على تيساع، ودرت كل حاجة وكل مقولة وزوينه باش كتعطيني يا اختي الطاقة الايجابية كما قلت لك. بديت كنلصقهم من بعد ما قديت اليومية اللي بحال الكادر. وماما هنايا البنات راه دارت يا اختي العطريه وشوية ديال الكمون باش كيعطيها البنات كما كتشوفوا النسمه. بدات كتخلط داكشي كامل مع شوية الزيت والملحه وخلاتو كيطيب. انا يا اختي كما كتشوفوا هنايا راني مكملة. قولوا لي نتوما واش عجبكم، قولوا لي واش نتوما صاوبتوها ولا لا، غير تبعوا معايا الفيديو. والناس اللي كيبغيوني كديروا لي j'aime اربط ربي يفرج عليهم اليوم قبل غدا. قديت اختي كلشي القليبات والايموجي وداكشي كامل، ودرتي يا البنات كل يوم كل بداية جديدة، ويو كان زعما انت تقديروا بزاف ديال الحوايج اللي غادي يعطيوك التفاؤل. المكان اللي كنحفظوا فيه وكنسجوا فيه الواجبات ديالنا كيعطي دور كبير باننا يعطينا واحد الطاقة اللي يخلينا حنا فرحانين. ايوا قديت كلشي وغادي نكملوا معاكم. وما هنايا شدات البطاطا نقاتها من بعد ما غسلتها من الرملة وقطعتها طريفات صغار في هاد البانيو كما كتشوفي. ايوا يا اختي صراحة ما عرفتش واش غادي تقليها لينا ولا غادي ديرها لينا غير مسلوقة. المهم ماما هي واش ديرنا الغديوه ديالنا وما نمشيوش للمدرسة بالجوع. عرفتوا يا اختي والله الا الامهات مساكن في هاد المدرسة هادي راه كيتعذبوا حتى هما كثار منا وكيعياو. هاد الصنيديق كنت شريتو قديت كلشي يا بنات. درت يا اختي كما كتشوفي الادوات ديالي في ديك الشبيكه. عرفتوا يا البنات خدمت كلشي تقريبا في ال rose، جا واعر بزاف. ring light ديالي حتى هي عطات واحد الشكل زوين. قديت المذكرة ديالي اللي خديت بالقفيه اللي شاركتها معكم déjà في الادوات ديالي المدرسية. المهم درت كاع داكشي اللي عندي. les fluorescents هما درتهم يا بنات في داك الصنيديقه اولا هذاك الصنيديق. عرفتوا جاو واعرين بزاف بزاف، انا بعدا حمقوني. درت هاد القليب اللي فيه هاد الحجيرات حتى هما مزيانين وعطاو واحد الديكور واعر بزاف. المهم البنات كما كتشوفوا غير صبروا معايا، مازال النتيجة النهائية غادي نشاركها معكم. الشلاضه ديال اليوم غادي تكون فيها البصله مطيشه. ايوا كما كتشوفي يا اختي كما كتشوفي الكبده ديالي زوينات والفلفله. صراحة ماما ما شواتهاش يا البنات، صافي دارتها غير هي هذه، قطعتهم لهنايا طريفات صغار دزت عليهم الزيت والملحه كيف العادة. ايوا دابا غير رميو ليا عويناتكم وشوفوا ليا البيرو واش قبل هو دابا. عرفتوا يا اختي راه واحد الفرق راه كبير بزاف، انا بعدا حمقني. دابا يا البنات مني غادي نجي نحفظ وانا مرتاحة ونفسيتي مرتاحة وعندي عرفتي الكانه ديال الحفاظه. شريت يا البنات هاد الرواية ديال الرجوع الى الطفولة صراحة طلبوها منا. ايوا صافي خديت الكتوبه ديالي كاملين واخا مازال ما كملتش كلشي، غير سكتوا والله الا يا البنات فيهم واحد التماره والله الا غير الله يعطي الصبر لوالدينا وصافي. عندي صراحة العربية والانجليزية داكشي علاش غادي نمشي يا اختي وغادي نقاد الكتوبه ديالي كاملين. سديت شكارتي حتى هي يا اختي مع في ال rose عطاتي البنات واحد الشكل واعر ياك ولا لا. ايوا يا اختي دابا جات الوقيته ديال الغدا، انا غير سكتي انا داخله مع 2:30 خارجه يا الناس مع 4:30. داكشي علاش يا اختي مشيت نيشان الخبيز ديال الدار طيباتو لينا ماما، ما كانش عندنا الوقت باش نطيبو في الفران ديال الدار. صافي ديك الساعة يا البنات داتو غير الفران ديال الزنقة. مشيت انايا الكبديت ديالي زوينات نيشان باش غادي نقادهم. ماما يا البنات راس القاد ديك البطاطا قدات لينا هنايا العداس وقدات لينا يا البنات شليضه. هذوك الكبيدات صراحة قلت لها ماما والله الا غير العين كبيرة وكتحير وصافي يا ربي ناكلو غير هذا الخير هذا اللي وجدتي لينا. صافي يا اختي غير خليه حتى الليل ان شاء الله، حنا ما كنكذبوش عليكم كنقول لكم داكشي اللي كاين ونسخنوهم يا اختي ونتعشاو بهم. اصلا راه بنيين وطيباتهم لنا ماما واعرين. قبل ما نتغدى بدلت حويجاتي وتوضيت وصليت صلاتي الله يتقبل ليا وجميع المسلمين. من بعد ما ساليت دزت هنايا باش ننزل كلشي فوق الطابله. انا البنات راني كنشارك معكم كلشي وما كنخبي عليكم حتى شي حاجة. ما تنساوش ليا واحد j'aime ولا كنتي مازال ما درتيش abonner وصلتي حتى لهنا اش كتسناي يا الغزالة. صافي البنات مشيت قريت اختي دوك جوج سوايع الحمد لله والشكر لله. يلا دابا كنتعرفوا على الاساتذة وكيكتبوا لنا الدفاتر ان شاء الله السيمانة الجاية عاد غادي نبداو. ايوا صافي اختي غير جيت مع 4:30 طحت كومة لحقاش كنت عيانه وكنحس براسي كلي مدقدقه. بدلت الحويجات ديالي صراحة كنا خرجنا تسخرنا قضينا واحد الغرض كان عندنا وجينا يا بنات يا اختي. ماما هنايا جبدات لنا الكبيده ديالي زبنات هنايا يا اختي كما كتشوفي الرغايف كنديرهم غير نصيبها في الثلاجة وسخناهم باش نديرو بهم كسكروط. بابا عيط ليا جاي عندنا شي حد من عائلته. مشيت كنطير عند ماما قالت لي مالكي خلعتيني عاودت لها شنو كاين. واخا مريضه ناضت للثلاجه وشفت شنو غادي توجد الغدا. هاد الضياف مرزاقين جايين بخيرهم وخويرهم. الخير كنا جايبينو نسابنا سامعين ما يجلسوش تعشاو معانا مكتب لهاد الناس. ماما قالت لي سيري طاري عند الخضار اللي حدانا الثلاجة خوات والخضرات قادات. ماما واخا صبحت عيانه كتقاوم حطات اختي ديك الدجاجة مع. الميصات والكبيدات ديالها وزادت عليهم الملح والزيت وخلاتهم في الطنجره فوق البوطه. الوقت ما مساعدناش وكيطير دغيا، داكشي علاش مشيت كنطير يا اختي. جبت هنايا من عند الخضار كاع داكشي اللي خصات ماما. حليت الباب ودخلت لقيتها هنايا كما كتشوفي كتشلط في البصله، هي اللي غادي تقاد بها الدغميره. دارنا مجموعة اصلا عاد كان عندنا سابنا، خاصنا دابا غير نطيبو ونقادو امورنا ونرتبو كل حاجة بلاصتها. انت اللي كديري ليا j'aime غيجيك الخير هاد الايام وتفكريني وقولوا ايا ستار قالتها. يا اختي بلاش وبليلوش ولينا دايرين contrat مع مول الميكا، خوتي كل يومين يقطعوها يفرسوها. انا ما فهمتش هاد الدراري الصغار علاش كيداروا حتى لهاد الدرجة. هاد اللوين انا اللي اختاريته على ذوقي ال pistache يا اختي. يا ايوا صافي يا البنات قديتو هنايا في طبله، صراحة جا زوين مع الطليمطات في الكرونه. ايوا يا البنات جالسة كنتحدث انا ماما، قالت لي بنيتي غادي ندير دابا كما كتشوفي البصله باش غادي ندير بها واحد الدغميره تكون فعلا هكا شوية ديال المروزيه الكبده ديالي زوينات كما كتشوفوا العطريه كاملة. راكي عارفه انت يا اختي ديالك انا ما كنعلمكش طيبي، كنقول لك غير كوني لاله ومولاتي وما تحشميش قدام ضيافك. واحد الحوايج كنا déjà مهبطينهم ديال هادشي لقيتها باش نطويهم. قالت لي ماما سيري بنيتي حيديهم عليا ما تبقايش عافاك جالسة حدايا، عاوني الكبده ديالي الله يخلي لك صحيحتك سيري ماما لا يحطك عليا. حنا قلبنا صافي كنبغيو كلشي، ربي كيعطينا على قد نيتنا. انا كملت يا اختي طويان الحوايج، ماما مرة كطلع على الطنجره. كتشوفي يا اختي الطياب فين وصل من بعد ما ساليت ورديت كلشي بلاصتو. مشيت يا اختي صافي قاديت هنايا راسي وقاديت الكبده ديالي زوينة شعري. ايوا ها انتم يا البنات مشيت نطلع على ماما، لقيتها يا اختي دازه هنايا بطاطا فريت، هي بدات كتقرا. راكم عارفين الصيف هذا وكيبغي القليان باش au même temps كتعمري حتى التبصير، راكم عارفين الكبده ديالي زوينات. صافي يا اختي هنايا كملات ماما في التقطاع ديال البطاطا وغادي تكملها وغادي تحطها على جنب حتى البلاتي ملي تجي الوقيته ديالها وغادي تقليها. انا صافي الكبده ديالي زوينات مشيت هنايا واقفة هنا كتحكي معاها. ماما كتقول لي بنيتي ملي كتكوني كدوي معايا انا وياك حديث مازال ما كنحسش بالشغل دغيا يا اختي كنلقى راسي ساليت داكشي اللي عندي. وحاجه ضرورية هي نديرو شلاضه باش نعمرو بها الطبلة. انا كنت لماما قلت ديري لنا يا اختي غير شلاضه ديال الباربه والبصله اللي كديري لنا ديما حتى هي كتجي زوينة. ساعة قالت لي لا بنيتي هاد المرة غادي ندير شلاضه يا اختي كما كتشوفي مغربية ديال الخيار ومطيشه. بابا جا وجاب معاه يا اختي الخير والخمير. ايوا ماما هنايا كما كتشوف بدات كتقلنا في البطاطا، غادي تقولوا لي الزيت راه غالي واخا هكاك رحنا خاويين غير ما كبانش لكم مع ديك المقله. المهم غادي نكملوا كلشي au même temps يا اختي راه شعلت على الطنجره الكبيده ديالي تمنات ما بقى لينا والو يا اختي. كما كتشوفوا دخلتي الكبيده ديالي كاع داكشي اللي جاب بابا الحمد لله وشكرا له. يا اختي صافي البنات هنايا غادي تحيد يا اختي ما بقى لها والو، غادي تحيد ديك الدجاجة باش غادي تجي الوقيته ديالها وغادي تحمرها. خويا عبد الرحمن جاب لي بابا يا اختي العواصر كما كتشوفوا ديك السقاطه، قال لك لا ما غاديش نصبر غادي ناكلها دابا ونتهنى. كيقول لكم عندكم تنساو j'aime والله يخليك ليا الكبيده ديالي. جا عندنا جدي يا اختي مرحبا والف مرحبا، قدام وقدام ربح علينا هذه دار ولدو ويجي لها وقت ما بغا. ايوا صافي يا اختي هما مشاو كما كتشوفي الكبيده ديالي زونات للجامع يصلوا الظهر. هذاك الشيء علاش انا مشيت البنات للصاله درت التليفون ديالي تشارجا وجالسه كنتفرج. ايوا ماما قالت لي بنيتي انا ساليتي اختي من الفريت كما كتشوفي وغادي ندوز دابا باش غادي تحمرنا ديك لاله مولاتي الدجاجة. ايا اما واحد الدغميره ريحتها طالعه مع تمنين صافي سخراتني هنايا باش نمشي نجيب لها يا اختي واحد القريعه ديال المولده واخا دايرين شلاضه. قالت لي بنيتي ضروري جيبها لنا، عرفتوا يا اختي راه عندنا واحد الصدره ما نعاود لكمش عليه. حنا اختي الدار الكبيرة اللي جا عندنا كنرحبوا به والمخيره نحطوها ليه. ايوا لاله ويا لاله هنيتي ويا حباباتي الطبق ديالنا الرئيسي ما بقى ليه والو يوجد. انا تكلفت بالكيسه اللي غادي ندير في البلاطو هما والقريعه ديال المولده. ايوا صافي عندنا الطبق الرئيسي ديالنا ما بقى ليه يزيد عليه ماما غير الفريت. ايوا كاينين يا اختي شي ناس حادين غير انتقادات وكل حاجة كيعيبوا عليها. اختي لا طيبنا هادشي راه حنا غناكلوه غير حنايا حنا وضيافنا، بارك علينا اللهم ديما يحفظنا من الزوال. قلت لهم ما تحطوا فوق الطابله وما تنزلوا داكشي، انا اللي غادي نزلوا حتى نصلي صلاة الله يتقبل ليا وجميع المسلمين، صلاتكم ما تفرطوش فيها انا تنقولها لكم ديما. ايوا صافي يا اختي من بعد الكبيده ديالي زوينات هما طالعين في الدروج وبدينا كنحطوا باش غير يطلعوا يا اختي يتغداو يغسلوا يديهم ونجلسوا يا اختي نتغداو مجموعين. بديت اول حاجة الكبيده ديالي زوينات كما كتشوفوا بشلاضه حتى هي. انا صراحة كاع ما دارت ليا ماما طبسيل قلت لها بلا ما ديري ليا انا اصلا ما بقاش عندي مع الشلاضه بزاف غادي نشرب غير المناضه، ما بغيتش يا اختي نقوي الخبز ولا لا ويا لاله صلاص سلام يا اختي كما كتشوفي. ايوا الطبق الرئيسي ديالنا وغادي ننزلوا كلشي فوق الطابله وغادي نتجمعوا عاوتاني وغادي ناكلوا، وبطبيعة الحال انا اول وحده غادي ندوق. صافي يا اختي هنايا كما كتشوفوا كنكب المناظرة ولات فيا بليه مازال راه كاينه غير جدي واخا حشمانه. عرفتوا يا اختي انا ضروري خاصني نصور لكم ما نخبي عليكم والو، مازال لا كانوا شي ناس يا اختي غراب وجايين ضياف غير صحابات ماما ولا هذيك الساعة يا اختي كنصور لكم غير في الكوزينة. ايوا انا راه ما كنخبي عليكم والو، غادي نقولوا بسم الله من بعد ما كبيت يا اختي كل واحد الكويس ديالو ديال المناضه وغادي نوقع انا الاولى عاد نتجمعوا في الطابله. قلت لهم صبروا تنصور واحد اللقيطه ديك الساعة عاد اجوا. مرحبا بكم الف مرحبا، قولوا لي يا اختي الراي ديالكم على الطياب. ما نعاود لكمش يا البنات بسم الله، عرفتوا راه واحد الدغيمه واحد الدغميره راه اختي بحال ديال العراسه سيري ماما لا اختك علينا والله الا وليتي كتصرعي الطياب ما عندي ما يتسالك، طباخه ماهره مح علي. بس الحويجات ديالي داكشي اختي بسيط متواضع، السويك ديالي درت فيه التليفون والريحه وكلشي اللي غادي نصور لكم البنات باختصار. عرفتوا ولا جيت نصور دقه دقه وكل لقطة بوحدي ترى الفيديو غادي يجيكم فيه شي ساعتين. صافي الكبده ديالي زوينات وجدت راسي وقدينا يا اختي حالتنا وكلشي ومشينا خرجنا. صراحة ما كناش عارفين بابا فين غادي يدينا، ولكن يا لاله ويا لاله واحد العراضه عرفتي راه ما نعاودلكش عليها. اي اختي كبر ماما الله يخليها لي جداتي وحمات ماما يا الكبيده ديالي الغزالات. حطوا لنا هنايا الخبز المناضه، شوفي لي ايه شوية الكبده ديالي الزوينات كما كتشوفي الكفتة ديال اللحم مع الصوصيط. ايوا درت على ماما شوية ديال الكمون يا اختي وشوية ديال الملحة وجلسنا كناكل. بابا الحبيب ديالي قال لنا كولوا ولا ما قدكمش نزيدكم. الله يا بابا فين غتزيد الخير بقى غير شايط، ولكن بيني وبينكم راه عرفتي داكشي يا اختي كان بنين بزاف. مرحبا بكم الف مرحبا الى قبل. كملتوا علينا. كنقولها وكنأكدها، هذه راه كفتة اللحم ماشي ديال الحوت. عرفتي يا اختي معلين ودوك الاجواء والله الا زوينين. احسن حاجة دار بابا هي خرجنا هاد الخريجه والله العظيم. عرفتي يا اختي فرحنا بزاف وكان المذاق ديالهم فن، ما كاين يا اختي ما احسن من شوية يكذب عليك الكاذب. جلسنا يا البنات مجموعين كاي عائلة، احسن حاجة الله يخلينا ديما مجموعين. اي يا اختي خمسة في عين العديان. مرحبا بكم البنات، الا بغيتو يا اختي وقبلتوا علينا اجيو تعشاو معانا. فرحنا بزاف، جداتي جات وجابت الخير معاها، جابت لنا الباروك ديال العروبية الله يعطيها التيسير والله يخليها لينا. ايوا ها انتم يا البنات، ما يا اختي كتكب لينا كل واحد الكويس ديالو ديال المناضه. ها انتم مالك يا اختي على اختي اسراء عجبتك صوت والله الا الكبده ديالي زنات في واحد البنه خيالية، اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال. ايوا اهم حاجة يا اختي هما حنايا مجموعين. قلت بابا والله الا احسن حاجة درتي، قالت لي ماما نيت كنت تالفه ما عرفت ما نطيب يا اختي في العشاء، والله الا مني خرجتينا بعدا فوجتي علينا، ضربنا البرد يا اختي وتعشينا هكا كاي عائلة وجلسنا الكبده ديال سميت. من رجعنا صافي ما قديناش، كنا عيانين بزاف، غير بدلنا حوايجنا ورجعنا يا اختي نعسو. ها انتم مالك ماما يا اختي كتضرب لك في الكفتة ديال اللحم، انا واختي اسراء الكبده ديالي زوينات جالسين كنهضروا مع بعضياتنا وكنضحكوا، مرة مدابزين مرة مصالحين. ما شاء الله تبارك الله كلينا وشبعنا داكشي زوين. ويا اختي الهلا يخطى علينا بابا اللي خرجنا هاد الخريجه الفنه. كنبغيكم.